الاس بي ده انا عارف ان انت بتسمع فيه سعر عالي. لا عارف ايه ده، انا متاكد ان انت بتسمع فيه سعر عالي. هم بيبيعوه غالي، هم حرين يا عم. بس بصراحه للامانه هو شيك ويستاهل، وخامه حلوه وحاجه محترمه قوي، ويستاهل ان هم يبيعوه بالغالي. بس مش غالي قوي يعني بيع غالي بس مش قوي كده، ما تفتريش. طب الخامه دي عندنا ب 500 جنيه، خبط لزق كده. ايه ده، انت بتخض الناس ليه كده يا انس؟ بتخضهم ليه كده؟ طب ممكن نشوف ليه ب 500؟ يعني معلش، هل هو عشان تناسق الوان، عشان مثلا ابيض ساده فخم كده، اسود ساده، عشان اللون ده مثلا؟ مش عارف. بس هو ب 500 جنيه. بس للامانه جاحد في، انا جربته، جاحد في اللبس قسما بالله. حته كوتشيايه تحفه فعلا فعلا. اس بي ده اسمه اس بي، خليك حافظ الاسم ده. ده عندنا في سنتر مصطفى ب 500 جنيه. اسكندريه خورشيد، شارع السوق، كوبري ال 30، شارع ورشه الحاج نبيل. السلام عليكم.